إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله تعالى في السر والعلن والقول والعمل، فالله يعلم ما في قلوبكم وما تخفيه صدوركم، واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. عباد الله، إنها سورة قصيرة ذات معان عظيمة يتمثل فيها منهج كامل للحياة البشرية، وتجمع النجاح كله في كلمات قصار. إنها سورة العصر. وفي سورة العصر حقيقة صريحة ونتيجة أكيدة، وهو أنه ليس إلا طريق واحد لمن أراد النجاح والفلاح، وما وراء ذلك ضياع وخسار. قال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. يقول المفسرون: أقسم الله سبحانه بالعصر، وهو الدهر، لما فيه من العبر والعجائب من جهة مرور الليل والنهار، وتعاقب الظلام والضياء، واختلاف الأحوال وتقلبات الأمور، فإن ذلك دلالة بينة على الله عز وجل وعلى توحيده. ورأس مال الإنسان هو عمره ووقته، فإن أعمله في خير ربح، وإن أعمله في شر خسر. قال صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وأقسم الله بالعصر، وهو الليل والنهار، وهما محل أفعال العباد، على أن كل إنسان في خسار وهلاك إلا من اغتنم الوقت والزمان. وكان متصفا بأربع صفات. الصفة الأولى الإيمان: إلا الذين آمنوا، أي آمنوا بما يجب الإيمان به مما غاب عن الحس والمشاهدة، كالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. قال ابن عثيمين رحمه الله: فالذين آمنوا بهذه الأصول الستة هم المؤمنون، ولكن يجب أن يكون إيمانا لا شك معه ولا تردد، بمعنى أنك تؤمن بهذه الأشياء وكأنك تراها رأي العين. وما أحوج الإنسان إلى تثبيت الإيمان في زمن الشبهات والشهوات والتشكيك في الثوابت والمسلمات، فإن القلوب ضعيفة والشبه خطافة، والحي لا يؤمن عليه الفتنة. ولهذا كان نبيكم صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قال أنس رضي الله عنه: يا نبي الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. وفي قوله عز وجل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا، هذا دليل على أن الإنسان إذا عمر في الدنيا وهرم لفي نقص وضعف وتراجع، إلا المؤمنين فإنهم يكتب لهم أجورهم التي كانوا يعملونها في شبابهم وصحتهم، كما قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الصفة الثانية من صفات النجاح العمل الصالح: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. والعمل الصالح هو الثمرة الطبيعية للإيمان الصادق، ولا يكون العمل صالحا إلا بشرطين: الإخلاص لله عز وجل، والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. والناجح العاقل يعلم أن هذه الدنيا ليست دار قرار ولا نهاية المطاف، فهو يغتنم هذه الحياة القصيرة بجمع الحسنات ورفع الدرجات قبل الفوات والممات. قال صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت إلى قبره ثلاثة: أهله وماله وعمله،
فيرجع 2 ويبقى 1، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. الصفة الثالثة من صفات الرابحين التواصي بالحق والتواصوا بالحق، أي يوصي بعضهم بعضا بأداء الطاعات وترك المحرمات والتمسك بالكتاب والسنة والأمر بالخير والتحذير من الشر. فمن أراد النجاح والفلاح فعليه بالصلاح والإصلاح. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. الصفة الرابعة من صفات النجاح التواصي بالصبر وتواصوا بالصبر، أي يوصي بعضهم بعضا بالصبر على طاعة الله وعن معصية الله وعلى أقدار الله. والتواصي بالحق والصبر ضرورة للثبات على الإسلام والوصول إلى دار السلام، فإن طريق الحق طويل والمعين عليه قليل. قال صلى الله عليه وسلم: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. والتواصي بالحق والصبر يخفف الوحشة ويزيل الغفلة ويحفظ من الفتنة. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وسورة العصر هي مصدر الثبات أمام الشهوات والشبهات، ولهذا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخذونها شعارا لهم في مجالسهم. قال أبو مدينة الدارمي رضي الله عنه: كان الرجلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقيا لم يفترقا حتى يقرأ أحدهما على الآخر: والعصر إن الإنسان لفي خسر، ثم يسلم أحدهما على الآخر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اشتملت سورة العصر على أركان النجاح الأربعة: الإيمان والعمل الصالح والتواصي بالحق والتواصي بالصبر. قال ابن القيم رحمه الله: أقسم سبحانه أن كل أحد خاسر إلا من كمل قوته العلمية بالإيمان وقوته العملية بالعمل الصالح، وكمل غيره بالتوصية بالحق والصبر عليه. فحقيق بالإنسان أن ينفق أنفاس عمره فيما ينال به المطالب العالية ويخلص به من الخسران المبين، وليس ذلك إلا بالإقبال على القرآن، فإنه الكفيل بمصالح العباد في المعاش والمعاد. ومن بلاغة سورة العصر أنها شملت جميع علوم القرآن، وهذا هو الإعجاز الذي لا يقدر عليه إلا الله. قال الشافعي رحمه الله: لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم. وسورة العصر عزاء لكل مؤمن خسر دنياه ولكنه فاز بدينه، لأن الخسارة الحقيقية هي خسارة الدين، كما قال رب العالمين: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. قال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأشد الناس بؤسا، أي شدة وبلاء في الدنيا، من أهل الجنة، فيصبغ صبغة في الجنة فيقال له: يا ابن آدم هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. وتأتي سورة العصر لتصحح معيار النجاح والخسار، وتبين للناس أن النجاح الحقيقي ليس بكثرة الأموال والثروات، وإنما هي بفعل الواجبات وترك المحرمات والمسارعة في الخيرات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ودلت سورة العصر على أن الرابحين الفائزين هم الذين جمعوا بين الإيمان والعمل، وبين الصلاح والإصلاح، وبين الدنيا والآخرة، وخلتوا للمستقبل الأبدي
والنعيم السرمدي. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.